لو هنعتبر ان احنا مفيش حاجة في حياتنا لا اسمها تخطي ولا اسمها تعافي ولا اسمها طلاق، حلو جاي في ملعبكم ولا اسمها طلاق، هل احنا كنا ممكن نتسرع ونختار بالاختيار العشوائي اللي انا بشوفه دلوقتي ما بين اي اتنين متجوزين؟ ما اعتقدش. ليه بقول لكم ما اعتقدش؟ علشان احنا لما بنتجوز، سواء حضرتك راجل وحضرتك بنت او انا بنت وفي راجل، احنا ما بنبقاش مسؤولين عن نفسنا بس، احنا بيبقى في بيت وفي اولاد وفي اسرة وفي حتة كده من المجتمع بتبقى موجودة احنا المسؤولين عنها. فاختياراتنا من الاول او تفكيرنا في الاختيارات من الاول بيساعدنا ان احنا نختار صح. طب نعمل ايه علشان نختار صح؟ لا دي في حاجات كتير جدا، بس انا هحاول النهارده في الفيديو اقول لكم نعمل ايه علشان ما نختارش غلط. بصوا، اول حاجه، ودي حاجه انا عايزاكم تحطوها حلقه في ودانكم، ان اختياراتنا مش مجرد اختيارات بس كده، لا، هو ربنا مدبر لينا الامر علشان في توابع من الاختيار ده، سواء الاختيار ده مش كويس او كويس او يعني سيء لينا او مش خير في وقتها، بس هو اختيارنا ده بناء على تدبير ربنا دبره لنا، وعشانه هتحصل حاجات في الاختيارات اللي ما بتكونش موفقة، بس ربنا قدرها علشان يجي اطفال معينة يبقى ليهم شأن فيما بعد، او عشان هيغيروا حاجة فيما بعد، او مجرد ان هم يجوا بس. في بيبقى جوازات كتير بتبقى عقاب للزوج والزوجة او للزوج او للزوجة. في جوازات بتبقى جاية تفريج هم في وقت معين وخلاص، ولما بتخلص بنكون احنا مثلا الحالة النفسية او المشكلة اللي عندنا خلصت. فهي ما بتبقاش، مش كل طلاق بيبقى او مش كل جوازة بتبقى لازم تكون مبنية بقى على احنا مركزين قوي في الاختيار ومبنية على الحب والود والتفاهم وكل الحاجات الجميلة. لا، في حاجة بتبقى ربنا قدرها لأسباب تانية خالص غير الجواز، غير السبب اللي احنا عاملينه. طيب نختار بقى، نعمل ايه عشان ما نختارش غلط؟ اياكوا تختاروا تحت ضغط، لا ضغط مادي ولا ضغط عاطفي، بالذات ضغط عاطفي ما تختاروش تحت ضغط عاطفي ابدا. يعني اللي فركشت ولقيت نفسها بقى الوقت فاضي والفالنتين جاي، احنا طبعا مسلمين ما بنحتفلش بالفالنتين والكلام ده، وفي مناسبات جايه وصباعي فاضي من غير الدبله ومش ماشيه معاه في الشارع وسط الناس والحوارات دي كلها. فاول واحد يجي صراحه او يتقدم لها، بل وانا اعرف بنات كتير هي اللي راحت اتكلمت مع شباب ان هم يرتبطوا علشان بس تسد خانه. طب انا اعرف منين ان انا بسد خانه؟ اعرف منين ان انا مشاعري مش حقيقيه من الشخص ده؟ بصي، الوقت اداه مهمه جدا علشان توضح لنا مشاعرنا وتوضح لنا الشخص ده كويس ومناسب لينا ولا لا. فركشتي مثلا سي مثلا شهر 5، لا قدر الله يعني بعد الشر، فركشتي شهر 5، فهنستنى 6 و7 8 و9 و10 و11، مش اقل من 6 شهور. هو بناء على ايه 6 شهور؟ على فكرة لا، ده ممكن تطول. بناء على احنا تفكيرنا وسلوكياتنا بتبدأ تتغير او تتبدل او تتعدل في الفترة دي. في ناس بتبقى عندها مشكلة تعلق زايد بالشخص، لا دي تحتاج فترة اطول. في ناس خلاص اتعافت واتشغلت بقى بالشغل والدراسه وتروح وتيجي، مش محتاجه هي خلاص يعني تدي لنفسها فتره. وفي ناس على فكره في علاقات كتير ناجحه بتحصل قبل الفتره دي، يعني قبل 6 شهور دي في ناس بيختاروا اختيارات صح وتبقى دي بقى اختيارات العمر. تدابير، توفيق من الله، حاجه كده ربنا عملها لنا، هو اللي رزقنا بيها. لكن ان انا افشكل اجري اتخطب دي مشكله كبيره، ان انا اطلق اجري اتجوز دي مشكله انيل يعني اما حسن حسني لما كان بيقولها. فانتوا ازاي بتحطوا الارتباط كخانه لازم تتملي؟ لا، هي مش خانه احنا لازم نملاها، هو قرار. احنا بنحاول ان احنا نستخدم كل الحاجات اللي حوالينا كأدوات علشان نشوف القرار ده هينفع معانا ولا لا. خلينا النهارده في الفيديو نتكلم على أداة واحدة بس من الحاجات اللي تخلينا نختار او ما نختارش غلط، وان شاء الله في الفيديو اللي جاي هنتكلم على
تاني اداه مهمه جدا، اهم من الوقت، من عامل الوقت اللي انا قلته النهارده، بل بالعكس هتساعدكم ان انتوا تختاروا او تستقطبوا ناس كويسه بعيدا عن التخاطر والحاجات الغريبه اللي الناس او مش هقول غريبه عشان ما حدش يقول عليها متخلفه، بس بعيدا عن الحاجات دينيا انا مش مقتنعه بيها. فخلينا حلوين ولذاذ وخفاف مع بعض النهارده، وان شاء الله استنوني في الفيديو الجاي.